في واحد من الصباحات صحت امرأة اسمها كاري، ولقت تنبيه حركة جاي من كاميرا المراقبة اللي مركبتها داخل بيتها. بالبداية افتكرت ان السبب كلبها او قطتها، لكن يوم فتحت وشافت اللقطات اتفاجأت بشيء مرعب فعلا، شيء ما توقعت ابد انه يبان داخل بيتها. الكاميرات سجلت بعد نص الليل ظهور شيء غريب، كأنه مو إنسان، شكلها شفاف ولونها أبيض، ظل واضح لثواني قبل ما يتحرك لجهة اليمين ويختفي. تخيل لو شفت هالشكل داخل بيتك، وإيش بتسوي وقتها؟ وقف لحظة وفكر زين قبل ما تجاوب. المقطع هذا شاركته لوسبيل بحسابها الشخصي، وتقول إن ولدها صار يتكلم دايم مع صديقه اللي ما يبان أبدا، محادثات كاملة كأنه موجود جنبه. وبدافع الفضول ومع خوفها بنفس الوقت مسكت جوالها وبدأت تسجل ولدها. اللي زاد الرعب إنه بنفسه دلها على صديقه الغير مرئي، وهنا اللي صار فعلا مخيف. Ay, acabo de escuchar algo muy extraño en la cocina. Ay, no. Vente, estamos solos. Ay, Dios mío. الأم بدأت تتحرك وهي ترجف من شدة الخوف، وفجأة الكاميرا سجلت شيء مرعب، شخصية غامضة ومرعبة واقفة بصمت وسط الظلام. وقفت ثواني قبل ما تهرب بسرعة وهي تصارخ من قوة الرعب. الحين قل لي يا صديقي، وش رايك باللي صار؟ هل كان صديق ولدها الخيالي ولا شيء ثاني أخطر؟ هذا المقطع نزلته قناة على اليوتيوب اسمها مونرا فلوجز. كانوا في جولة استكشافية بمكان يشاع أنه مسكون، وخلال تجوالهم بين زواياها المظلمة سجلوا لقطة تخلي قلبك يطيح من مكانه. Por aquí, vente, vente, por aquí. Miren amigos, cómo está de grandísimo esto. No la acabamos hoy, pero lo que alcancemos. Traigo esta madre en los huevos, güey, y ando incómodo. ¿Hola? Puta madre, güey. ¿Hola? Alexis. Hola. No mames, Alexis. Hola. Ahí hay alguien. ¿Quién eres? ¿Quién eres? ¡No seas mamón! Alexis. Hola. No mames, Alexis. Hola. Ahí hay alguien. ¿Quién eres? ¿Quién eres? ¡No seas mamón! ¿Lo viste? No mames, no mames, no mames. Vete. Vénganse, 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 vénganse. No mames. No mames, güey. No mames. خلال استكشافهم الكاميرا رصدت شخصية غامضة تطل عليهم من زاوية مظلمة. الشكل هذا خلى المجموعة كلها ترتعب وتهرب، لكن الغريب رغم الرعب اللي حسوا فيه كانوا مصرين يكملون التصوير ويلاقون شيء أشد رعب بهالمكان المسكون. ¿Qué quieres? Acércate. ¿Por qué no te acercas? ¿La ventana, Alexis? ¿En la ventana, en la ventana, en la ventana, en la ventana, güey? Hay algo ahí, sí, hay algo ahí. ¿Hay algo? ¿Quién eres? ¡No te pases de rosca, güey! ¿En la ventana, en la ventana, en la ventana, en la ventana, güey? Hay algo ahí, sí, hay algo ahí. ¿Hay algo? ¿Quién eres? ¡No te pases de rosca, güey! Sí, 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 no mames, güey. Yo pensé que era otra ventana. Vente, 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 vente. Vente, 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 vente. No mames, güey. Vente, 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 vente. No seas mamón. Vente, Alexis, vente, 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 vente. Vente, mijo, vente, vente, vente. No mames, güey. ¿Lo viste? Yo pensé que era otra ventana, Maferé. Vente, Alexis.
No mames. Fui yo. Puta madre. Vente, Alexis, vente, güey. Oye, buenas noches. Vénganse. No mames, estaba aquí, güey. فترة قصيرة وبمبنى ثاني تماما، كاميرات المجموعة رصدت مرة ثانية شخصية غامضة تطل من واحد من الشبابيك، بس بشكل قصير ومرعب. السؤال هنا، هل هذا كان جن ولا عندك تفسير ثاني لهالشكل الغامض؟ بهذا المقطع آريا قررت تصور نفسها وهي تمشي بممر ضيق داخل فندق، لكن فجأة في شيء غريب ومو مفهوم أبدا في تصويرها. Okay. اللي بان يثبت ان آريا ما كانت لوحدها في الممر، كان في شخص واقف وراها مباشر يتصرف بطريقة غريبة بشكل يثير الشك. عشان كذا ومن خوفها على نفسها قررت تسجل المقطع، لكنها ما كانت تدري ان الكاميرا بتسجل شيء ثاني يخلي المشاهدين يدخلون بحالة رعب تام. وخلال التصوير كثير لاحظوا وجود شيء أبشع من الشخص اللي وراها. Okay. آريا أول ما سمعت خطوات تركض وراها هربت على طول، لكن هنا تبدأ الحكاية تصير أغرب وأرهب. كثير من اللي شافوا المقطع قالوا إن فيه شيء بلقطاتها يخلي الموضوع كله غامض. بداية التصوير يوم حركت الكاميرا للخلف يبان وكأن ما فيها أحد أبدا، لكن الغريب إنها تتصرف وكأن في أحد يطاردها بالفعل. والأغرب من كذا كاميرات المراقبة سجلت شيء أغرب. Let y'all know now, it gets really weird. It's like she acting like she's running from something or hiding from something, but there's literally nobody else in the frame. Like she tweaking. Yeah, it is weird. And the elevator door is not even closing. Like she playing hide and seek or something. But look, this ain't even the craziest thing. Like now the elevator door is closed. This ain't even the craziest thing about this video though. I got like more video to show y'all, and it just gets super weird. So y'all just stay tuned. اللي صار بعدها يزيد الغموض أكثر لسبب ما. أبواب الأسانسير ما كانت ترضى تتقفل وهي واقفة داخله، لكن الغريب أول ما تطلع آريا منه الباب يتقفل على طول وكأن شيء كان يمنعها. بهاللحظة آريا قررت تترك الأوتيل بدون حتى ما تسجل شيك أوت، وركبت أوبر بسرعة. لكن الأغرب ما كان هروبها، الأغرب بان من كاميرات المراقبة. Alright y'all, so I went back and was looking at the video of that girl from the other day, right? Because I'm thinking maybe somebody must be following her because I found that thing in the bathroom. Like, you know, it makes sense that somebody's probably following her, because not just any person is going to have that tool. I mean, that tool is for getting inside of rooms. So just keep watching the screen right here, man. I saw something that just... It's just the housekeeper down there.
right there. I don't know what that This was. is crazy. What? How do y'all explain that? Somebody explain that to me. This is crazy. Somebody explain this to me. Somebody, like, please, somebody explain to me what the hell that just was. بعد تقريبا 3 دقائق من طلوع آريا الكاميرا رصدت شيء ما يتصدق. ظل غامض يركض بسرعة وكأنه طالع من العدم بنفس الممر اللي قبل شوي كانت آريا تحس فيه بالخوف والرعب. والسؤال هنا، وش رايك باللي شفته؟ هل هو مجرد وهم أو بالفعل آريا كان يلاحقها جن؟ هذا الفيديو المرعب شاركه أدريان غوميز، واللي أصلا ما له أي علاقة بمحتوى الرعب. أغلب قناته عن دروس فن الأظافر وبعض المقاطع الشخصية، لكن فجأة في سنة 2020 نزل مقطع مختلف تماما وكان من أرعب اللي شافوه الناس. أدريان صور اللقطات داخل مكتبه في بيته الجديد واللي لسه ما خلص من تفريغ أغراضه فيه. من ذيك اللحظة بدأت تطلع أصوات غريبة ما لها تفسير من المكتب، فقرر يجهز الكاميرا عشان يعرف مصدرها، لكن اللي بان بالكاميرا كان شيء يخوف فعلا. Oye, luego aquí dicen que algo se aparece. No manches, ¿ves lo que se ve allá? Algo se ve. ¿Qué es lo que qué se ve ahí? ¿Qué se ve? ¡Ay, no manches! ¡No! والفترة قصيرة جدا تطلع شخصية صغيرة كأنها ظل تطل من وراء جدار بمنظر يقشعر لها البدن. والأخطر أن عيونها كانت تتوهج بشكل غير إنساني وهي تناظر مباشرة بالكاميرا. الحين قل لي، وش رايك باللي شفته؟ هل هو مجرد خدعة ولا فيه شيء ثاني بالفعل؟ في يوم ثلاثاء هادي بعد الظهر كان يستعد يريح شوي ويلعب على جهاز الإكس بوكس حقه. ما كان يدري إن اللي يتسجل يهزه هز من الخوف. هو وزوجته انتقلوا البيت جديد، لكن من أول أيامهم فيه بدأت تطلع أصوات غريبة، نشاط غير مفهوم، إحساس مستمر بعدم الارتياح ما يقدرون يفسرونه. بهاليوم بالذات زوجته كانت فوق بالدور العلوي وهو تحت يجهز يدات اللعب، لكن اللي صار بعدها كان أرعب بكثير مما تخيله. Wait, say it again. Prove that you're here. Why do you keep turning off the TV? Ooh. Hey, hon. Come here. Look. No, I can't deal with that energy. I don't think it's just down here. Look at that. This is the most active during the day that I've... Oh, there goes the Xbox too. Wait a minute. Oh, I'm not liking this. Oh, wow. Wait. I swear I can see. Ooh, stop it. I'm not liking that. Hun, let's go to dinner or something for a while. Time to go. وبحسب كلام الرجال الكيان هذا كان يتداخل مع أجهزتهم الإلكترونية لدرجة أن التلفزيون وأجهزة اللعب تنطفي وتشتغل من نفسها بشكل شبه يومي. لكن المرعب أكثر أن الكرسي الهزاز تحرك بروحه وبان شكل شبح واضح بانعكاس التلفزيون. هذه اللحظة كانت من أفظع التجارب اللي مر فيها لحد الآن. كثير يقولون أن المرايا والأشياء اللي تعكس ممكن تكشف لنا شيء ما نقدر نشوفه بالعين المجردة. الحين السؤال، وش رايك أنت باللي صار؟ داني انتقل البيت جديد، ورغم أن الجيران حذروه وقالوا له أن البيت مسكون إلا أنه أصر يعيش فيه لأن أصلا ما كان يآمن بهالأشياء. لكن في يوم من الأيام سمع أصوات غريبة جاية من جهة الحمام، مسك جواله وبدأ يسجل. ما كان يدري أن اللي بينتظره شيء شيطاني مرعب.
الأصوات بدأت تعلى أكثر، ضربات متواصلة تخليه يرتجف وهو داخل الحمام، ومع كل خطوة كان يسمع بالخلفية طنين ذباب يدوخ، وفجأة يلتفت وراه انصدم بمنظر مرعب خلاه يقطع التسجيل على طول ويهرب من البيت. بنفس الليلة اتصل بصديقته عشان تجي وتنام عنده، لكن ما كان يدري إن الكابوس لسه ما انتهى، وهم نايمين صحى على أصوات غريبة ترجع من جديد، فمسك جواله وبدأ يسجل مرة ثانية. Maybe it's starting. What's going on? It threw a coat on the floor. Shit. Did you see that? لو إنك مكانه وصارت معاك هالمواقف إيش تسوي؟ إيش ممكن تتصرف؟ وإذا عجبك محتوانا لا تنسى تشترك وتفعل الجرس عشان توصلك الحلقات أول بأول. المقطع ذا جاي من بث تلفزيوني مباشر يتابعه الملايين، بس قلة من المشاهدين اللي عيونهم حادة انتبهوا للتفاصيل المرعبة اللي طالعة ورا. باللقطات تبين أنجيلا راي وهي تتكلم عبر الزوم من مكان شكله بيتها. الظاهر ان الوضع طبيعي، مقابلة مهنية وخلاص، لكن وحدة اسمها ليزا ليبا من مستخدمين ريدت كانت تتابع بدقة، وفجأة لقت شيء غريب بالمقابلة، وقفت على طول واخذت سكرين شوت. الصور اللي نشرتها بعدها فجرت آلاف النقاشات. Folks talking about her sleeping her way to the top. Now what she's up against is folks lying about her border record. اللي زاد الرعب انك تقدر تلمح شخصية صغيرة طل من الزاوية وراها، بالوهلة الأولى يتهيألك انها طفل، بس إذا ركزت زين راح تلاحظ ان ملامحه ما هي طبيعية أبد. وش يزيد الخوف بمجرد النظر له؟ السؤال هنا، هل اللي بان وراها كان مجرد طفل ولا ممكن يكون شيء ثاني؟ يمكن جن. بهذا المقطع تطلع أم مع بنتها جالسين عند المسبح، كل شيء يبان هادي وعادي. You might be able to do it on the phone. بهالمقطع الأم مع بنتها كانوا يتكلمون عن الإنارة الجديدة حق المسبح وكيف إنها بتخليهم يسبحون بالليل بدون خوف، لكن اللي صار قلب الموضوع كله. بعد اللي بان بالتصوير ما عاد يقدرون ينزلون المسبح بالليل أبدا. الغريب إن الأم صورت المقطع وما كانت تدري وش اللي صادتها بالكاميرا، لكن يوم رسلتها لأختها ردت عليها وقالت لازم تشوفين هذا بنفسك. You might be able to do it on the phone. Oh, that looks so cool. And they're above too. Oh, that's so cool. That's weird. الغريب إن ما كان فيها أحد بالمكان إلا الأم وبنتها، لكن فجأة يمر شيء أو يمكن شخص قدام الكاميرا بدون ما يحسون فيها أبد. والسؤال هنا، أنت وش رايك باللي صار؟ هل هو مجرد خدعة عابرة ولا شيء فعلا ما يتفسر؟ المقطع الجاي من بنت اسمها إيمي، وتقول إنها في ليلة من الليالي قبل ما ينامون أختها الصغيرة كانت بحالة خوف غريبة، وكأنها شافت شيء مخيف داخل الحمام، شيء خلاها ترجف وما تقدر تهدى. Where? And tall. He's tall?
Do you still see him? Is he still in there? Yeah. Yeah? You want to show me where? In the shower? Okay. Are you sure you saw him? اللي واضح إن أخت إيمي كانت بحالة صدمة قوية، واللي زود الرعب إن حتى إيمي نفسها بان عليها الخوف من اللي صار. ورغم إن الموقف كان مرعب حاولت تتجاهله وتنسى الموضوع كله، لكن بعد ليلتين بس صار شيء أخطر. إيمي بنفسها شافت شخص داخل الحمام، وبهاللحظة قررت تسجل اللي صار. That literally fell from up there. وفجأة من غير أي سبب جهاز كشف الحرائق وقع قدام المراية. لكن المرعب أكثر إن بان بالانعكاس شيء ما يفسر. لحاف إيمي يتحرك لوحده كأن في أحد سحبه. الحين السؤال، وش رايك أنت؟ هل هذا مجرد صدفة ولا فيه فعلا شيء مجهول داخل غرفتها؟ في ليلة متأخرة بالمكسيك كانت سهرة عائلية عادية، لين لاحظ واحد منهم شيء غريب يمر قدام شباك غرفة نومهم، وصفوه إنه يشبه عباية تنسحب على طول الجدار من برا. بدافع الفضول والخوف بنفس الوقت مسك جواله ونزل تحت، وهو مصمم إنه يسجل هذا الشيء الغريب بنفسه. Ya, loco, graba. Míralo ahí, loco, míralo ahí. ¿Y qué? ¿Qué está haciendo? Yo te dije, loco, se parece a Martín, loco, el que murió. Cierra la puerta. Cierra la puerta. Llama a papi. Papi, ven que aquí hay una cosa rara, yo no sé qué es. Mira, llámalo, ve. Cierra la puerta. Ay, Dios mío. Mira. Ay, Dios. llama بابي. وفعلا نقدر نشوف شكل أبيض يطير فوق الأرض يحوم وسط الظلام بحركة مو طبيعية أبدا، وفجأة يختفي داخل بيت مجاور وكأنه تبخر. العائلة بعد هذا المنظر دخلت بحالة خوف ورعب تام. والسؤال، لو كنت مكانهم إيش بتسوي؟ الفيديو ذا تم التقاطه بوقت متأخر من الليل. شخص كان راجع لبيته يمشي بالشارع، الهدوء مسيطر. فجأة سمع صوت بكاء بنت يجي من شارع مظلم. غريزته الأولى كانت المساعدة، فبدأ يتبع الصوت وكل خطوة يغوص أكثر بعمق الظلام. كاميرا جواله تصور كل شيء قدامه. ظهرت بنت جالسة ظهرها مواجه له، الصوت يقطع القلب. بس يوم قرب منها أكثر البكاء وقف فجأة وحل مكانه شيء مرعب أكثر. siapa? Ngapain? Kok nangis di sini? Kamu siapa? Nggak tahu. Kenapa? Kok makin kenceng sih?
hujan ini. Yuk, yuk masuk yuk. Siapa ini? Kenapa? Yuk, yuk masuk yuk. Kena hujan nanti, kena hujan. Yuk, kena hujan yuk. Ayo, yuk. Kena hujan nanti. Yuk, masuk yuk. Ayo masuk. Masuk, ayo. Kenapa? Kamu kenapa? قرب من البنت اللي وقفت عن البكاء، لكن الغريب ان البكاء انقلب فجأة الضحك، ضحك مرعب يقشعر لها البدن. مد يده يلمس كتفها، ولما استدارت وجهها كان مخيف لدرجة ان الرجال ركض بكل قوته وهو صارخ من الخوف. والمقطع توقف عند هاللحظة بالضبط، بس يظل السؤال: هل هذا الشيء كان يتظاهر انه بنت تبكي عشان يوقع فيه؟ وكم شخص يا ترى تورط بنفس الموقف المرعب وما طلع منه؟ الفيديو اللي قدامنا صورها شخص قرر يزور واحدة من أكثر المقابر المسكونة في أندونيسيا، مكان يقولون عنه الأهالي إنه ملعون بروح البوتيناك. والبوتيناك حسب الفلكلور الأندونيسي روح انتقامية لامرأة ماتت أثناء الولادة، وتظهر بنص الليل تدور على ضحاياها عشان تسحبهم للعالم السفلي. طبعا هذا حسب الاعتقاد هناك. الرجال كان يعرف القصص بس ما كان يصدقها، قرر يوثق زيارتها بوقت متأخر من الليل، يبي يثبت إنه ما فيه شيء يخوف. بالبداية كان كل شيء طبيعي، يمشي ويستكشف لين سمع حركة غريبة. الخوف سلل له، أخذ الكشاف وسلطه على واحد من ممرات المقبرة، واللي شافه هناك خلاه يتجمد بمكانه من الخوف. Satu, duduk. 1, 2. Sarama. Anjing. Anak gue. Tukangan. وقف الرجال بلا أي حركة، مصوب كشافة، والشيء المرعب قدامه ما يسوي شيء غير إنه يناظر فيه. فجأة بدأ يتحرك صوبه وكل خطوة يرتجف، لكن يوم وصل للمكان اختفى بطريقة كأنه ما كان موجود أصلا. المقطع شافوه أهل المنطقة وما استغربوا، قالوا هذه بالضبط طريقة البوتيناك، يبان لك بنص الليل وبعدها يختفي فجأة. الحين السؤال: هل كان الرجال مجرد ضحية لشيء يعتبر خدعة، ولا بالفعل واجه الشيء المرعب اللي الناس يتكلمون عنه؟ كان فيه رجال جالس يتفرج على التلفزيون ويستمتع بوقته، لكن الغريب إنه مو الوحيد، فيه شيء ثاني داخل البيت جالس يراقب معاه بصمت. God damn it. This is getting old. Shit! What the You gotta come out. What the Shit. This, I'm out of here. بدون أي مقدمات صارت فوضى بالمطبخ، أشياء تحركت. وبعد ما رجع الرجال يجلس يكمل برنامجه، ظهر انعكاس على الشاشة، ظل أسود وراه بالضبط. يوم انصدم والتفت بسرعة، ما لقى أحد بالمكان، المكان فاضي كأنه ما صار شيء. الحين قل لي، وش رأيك باللي شفته؟ هل كان مجرد خدعة بصرية، ولا فعلا كان فيه كيان واقف يراقبه؟ شيري وزميلتها كانوا يتجهزون ينهون شغلهم بنوبتهم حوالي الساعة 7:30 بالليل. شغلهم كان داخل محرقة جثث،
لكن اللي صار على كاميرات المراقبة كان شيء مختلف تماما. اللقطات بينت منظر مرعب، شيء ما كان مفروض يصير. التسجيل بين نقالة وعليها جثة مغطية بشرشف أبيض، وفجأة بدون أي إنذار بدأ الشكل اللي تحتها يتحرك. بالبداية حركة خفيفة، بعدها صارت أوضح، كأن فيه شيء يضبط نفسه أو يحاول يقوم. الغرفة كانت مقفلة تماما، ما فيه مجال للدخول أو خروج أحد. شيري وزميلتها تجمدوا من الخوف، ما قد مر عليهم موقف زي كذا. والسؤال اللي يخلينا نرتجف، هل اللي شفناه مجرد خدعة ولا فعلا الجثة تحركت؟ زوجين مساكين وقعوا ضحية ألاعيب الجن، بيتهم تحول لمركز نشاط غريب ومريب بعد ما تورطوا بلعبة الويجا. ومن بعدها الأمور ما وقفت، بالعكس زادت رعب، وصار بيتهم وكأنه مسكن لشيء شرير يراقبهم كل لحظة. Baby, I don't know, but this shit, it's like starting to really creep me out. Yeah, that's why I said let's put it all away. Baby, I know, but oh, I'm just like nervous. Let's go. I'm getting upset because We're gonna close it off. Let's close it away. Let's. Oh shit, baby, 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 baby. I was trying to put it away. And what was that? Why the move like that? Did I hurt you, baby? Did I hurt you? Did I bump into you? Yes. I'm sorry, baby. I'm real sorry. I'm done. Baby, I'm sorry. I'm sorry. It was not my intentions, honey. Hold on. I want to stop. How the that motherfucker moving like that? Literally, that mother. Baby, you seen that? You seen that shit? I told you. I'm literally done with this. I'm about to just go in the other room because you're starting to piss me off. Baby. I don't want to play around with this shit no more. Baby, I'm telling you, I don't want to play it neither, but this is crazy, baby. Like, are you serious? واضح انهم وصلوا لمرحلة الانهيار. التوتر ما عاد يفارقهم، والمشاكل كثرت بينهم، وحتى الاشياء صارت تتحرك لحالها اكثر من قبل. بس عندي فضول اعرف، لو انك مكانهم تتجرأ وتلعب هاللعبة المرعبة، ولا تنسحب قبل ما يفتح لك باب ما يتقفل ابد؟